رسالة لك. اهتم لسلامة قلبك أولاً واسعى جاهداً في إصلاحه، تمنى للناس الخير ولا تسمح للمواقف أن تفسد عليك صفائها ونقائها. يرزق المرء وتفتح في وجهه بركات السماوات والأرض بطيب النية وحسن السريرة وما يخفيه في قلبه للآخرين من صدق ونقاء وصفاء. أحياناً يطرق الإنسان أبواب الفرج كلها ولا يجد أثراً، ويغفر عن سبب واحد، وهو من أوائل الأسباب التي ذكرت في القرآن للحصول على الفرج ونيل الأمان والفتوح في الرزق، ألا وهو كثرة الاستغفار. اللهم لا تحوجنا لأحد ولا تجعلنا عبئاً على أحد، وأجعلنا أغنياء بك عمن سواك.